الخير شيرات، كعشيتو؟ كي راكم دايرين؟ راكم بخير؟ الصحة، الاولاد؟ شوفوا الحالة كي راها دايرة. شوفوا شوفوا خواتاتي، شوفوا تامنوا والله ماني نكذب عليكم يا خواتاتي، يا راني من 4 حشيه وانا شوفوا تفرجت كاع القنوات تاع اليوتيوب، تفرجت كاع القنوات تاع الخياطة، كاع تاع التفصال، والراس حجره ما بغاش تدخل فيه. خسرت البنات الكتان يا قاعدة الكتان. شوفوا راه اختي ما كاش لي زاد معلم. لا لا حبيبتي، انا غير تاع سيكان، انا غير تاع serre-tête، غير تاع اكسسوارات، انا غير تاع حاجة بوخفيف، بس انا تاع بدعيات. non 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 اختي، انا ماشي تاع بدعيات، الله غالب، انا حاجة راسي صم. شوفوا خواتاتي خسرت الكتان، مزيان الكتان راه باقي نصه، هذه تاع متر ونص راها باقية، وهذه تاني راها باقية. يا اختي سولاف غادي تسلكني، سولاف غادي تسلكني، غادي نرسل لها الكتان ونرسل لها القالو ونخلصها في خدمة يدها. يا بردي بكم خواتاتي من 5، روحوا تشوفوا الحالة كي راها دايرة. شتو عندكم عزوجتي طلعت عندي ضحكت عليا، قالت لي شربتي هذا الكتان؟ قلت لها ماشي راه شربته. قالت لي بعدا بغيتي تعلمي، كنت علمتي. قالت لي في كتان بالي، قلت لها لعبتها قافزه، قلت لها نخرجه ساعة ما خرجت لا تاع وسام لا تاعي لا تاع بنت اختي، تاع بنت اختي دوك نشوف كيفاش ندير لها. والله العظيم حشمت روحي اختي، انا ما تاع خياطة. لقلي وحده قدامي تفصل، تنوض عند اختي ان شاء الله في العطلة، نمشي قدامها تماك ونشري كتان غير تاع بومسلك، ولا نشوف كاش بدعيات عندي ما نسحقهمش ولا كاش الاخر، وتفصل قدامي هاكا يليق لي، ما نزيدش نخرب. المهم هذو خواتاتي شوفوا هنا، هذو غادي كاع نديهم للسولاف، تخيط لي بعدا بدعية لبنتي، تخيط لي بدعية ليا انا، هاني ها هو بقى الكتان، وغادي نصيفط لها هذه البدعية تاعي تاع العيد الكبير باش تفصل على حسابها، تفصل على حسابها، parce que هادي تجيني نيشان لا في الطول ولا في العرض. هي دروك نحاول نوريكم الكوزينة كيفاه راها دايرة. اختي انا normal، انا ما نكذبش عليكم، انا ما رانيش متعلمة حتى لتم. شوفوا القش، تقول سمحت في كلش، سمحت في الكوزينة في كلش. شوفوا خواتاتي، شوفوا الماشينه وراني دايرتها، من داك ما عنديش bureau كاع ما جابوهليش، هذاك الكذاب مول الصفحة كاع ما جابهليش، قال لي كل يوم يقول لي وغدوه غدوه، يا صاي مزيان نتكل عليه، دوك حتى نخرج ونجيبه. شوفوا البنات، شوفوا كوزينه، راكم تشوفوا الكوزينة حشا مازال ما درتهش. شوف غادي نرسل لها هذا وهذا، ما بقى لي خواتاتي من المتر ونص، شرمتها. اش باغي ندير دوك نشوف كيفاش نموضي فيها هذه تاع بنت اختي الصغيرة، شوف كيفاش نموضي فيها، ما عرفتش يا اختي، الله غالب نكذبش على روحي، ها والله نكذب على روحي، نكذبش على روحي انايا يا اختي. انا غير تاع لاستيكات وتاع اكسسوارات وتاع سيكان وتاع انا باش نخدم هاد الصوالح بدعيات، لا البدعيات نلقى لهم دوره خواتاتي، نلقى ندخل نخيط، نلقى ندخل عند الخياطة نيشان تعلمني. والله خواتاتي ولا شي خير ما خسرته باطل عليه، يا بردي ندب على وجهي هاك وهاك 300 تاع كتان، وكون شريتها بدعية ماشي خير لي، بدعية غير 150 راهو 200 210. يا روح شوفي راني باغي وجهي نندبه هاك وهاك، عارف خاطري الغصة، راه في قلبي الغصة اللي ما خرجتهاش. صبروني انا خيطكم، صبروني. المهم غادي نرفدها وندير لها هذه في sachet، دوك غدوه ان شاء الله راجلي ما يكون قاعد ولا ولدها، قلت لها زيفطي لي ولدك parce que هي جارتي تسكن غير فوقي، هي غادي نصيفط لها هذا. ما بقى خواتي قلت لك هذه متر ونص ما خربتش فيها، وهذه normalement غادي تقولي سهيلة منيتك بششتي وجبتيه لي. اما الاولى ما تعرفيش والله العظيم لعبتها قافزه كي شغل. المهم معليش، هذه دير لي بدعية في الحق، تكونوا نوريها لكم. هذه دير لي بدعية شيرات، دير لي بدعية هذه قلت لكم متر ونص، وهذه منا راها شوية. مهم لا دير لي، دوك نوريكم انا بدعيتي كيفاش تنشحت. والله لا morale طاح لي. شوفوا الشيرات، ها دير لي بدعية راه زيادة لهاد، هي معليش مزية سلكت بدعية لروحي. وهادو اللي بقاو دوك نشوف كيفاش نموضي فيهم ونخدم الوسام بدعية غير سلك وصاي. المهم ما يروحوش هكا. وهادو اللي بقاو كيما هادو كاع نخدمهم شوشويات. ايه نخدم فانير، فكرت نخدم زوج فانير بهذا الكالو اللي راه عندي، غادي نعطيها غير قد ما تركب لي منه، واللي يبقى نديره فانير. ايوا واش نديرو معليش. هذي اللي يشوف كيما هكا يحسب كنت نخيط فيه، يقول لك خياطة ماهره، وانايا ما سلكتش كاع راسي يا اختي والو، ما زدتش كاع ندور بهاد الصوالح. لعبتها قافزه ساعة جبتها في روحي. غادي هادو كاع نلمهم، الاخرين الكبار لميتهم الشيرات، هادو الصغار ما عندي ما ندير بيهم. même خواتاتي تعرفوا اياد كان كاشفني شغل قاعد يغيب كي مبغاش يسكت، مش عارفه السنين ولا ما على باليش. تعرفوا شطني هي عليها صاي مخي شغل. شوفوا الخياطة اللي قالها التركيز، الخياطة اللي قالها التركيز، ما نقلهاش شغل الاخر. ايوا معليش، المهم بحر. ها عندي جارتي خياطة مزيان اللي راها عندنا قريبه، وما كنت غنخسر كنتين باطل. ندير العشاء، يلا يلا غادي نمشي نطيح. غادي ندير؟ غادي ندير جلبان مع الروز، كنديرها ماما بكري مع الكروطه مع البطاطا، غادي نطيبها كي المرقه ونقيس فيها الروز ونعقده حتى فوق يجي شباب. ومعايا الكوزينة يا اختي، انا شادير هادي راني في كوزينتي مخيرة غادي الخياطة يا بنيتي. لا اختي خيطت عليها نديرها، لا اختي والله دالي كاع النهار باطل بلا فايده. اختي هادو صوالح شنو قلت خواتاتي، يليق لي حتى يكبر اياد ويدخل يقرا ويكمل، يولي يقرا في ال CEM ولا يقرا في ال lycée، ويساهم تولي تقرا في الجامعة ان شاء الله. هي انا تما عادة قولي تتكبري وتشبني يا سهيلة، لا تما عادة خواتاتي نمشي للتكوين ولا نمشي نتعلم عند كاش وحده خياطة ولا براسي. يا اختي دروك انا ما بيا الكوزينة ما بيا الخياطة، انا يا اختي نقعد غير في السيكان بزاف عليا، غير في السيكان بزاف عليا. والبدعيات راه كاين الخياطات، وكانوا راهم عامله خياطات، ما نشري نكسر راسي والله ولا شي قال الشيرات. ها والله اختي غسلوا عيناتي، ندير فطور ندير حشايه. صح شوفوا حاجة ساهلين ساهلين كيما لاستيكات serre-tête فانير سرابيت، هادو تسلكيهم normal. بصح بدعية اللي قالها المخ، انا مخي راه معمر، انا مخي شي راه معمر ب les affaires، ماشي les affaires. ها راه يبكي، ها الوحشة، ها الفطور، ها الا ندير ديك، ها الا نخرج القش من الماشينه، ها الا نكمل مع هذيك، ها الا نوض ديك. طفو شيات مخي راه معمر معمر معمر، تا وليت ندير نحط حاجة وننساها عليها اختي. ها هو راه يبكي دروك، راه رادع شبعان وفي بلاصته ما خاصها راه يبكي. هيا كي ديري تخيطي مع هذا يا اختي يا بنيتي. كمل هذا الماعين، المهم شي غادي نغسل الماعين هي ونولي لكم مع الحشا. الشيرات ما كان لا حشا لا والو، شوفوا كلشي طحت عليه. قال لك اسيدي رواحي نوضو نشرو الحشا. هي قلت لها انا ماذا بيا ماذا بيا يا اختي، نوضه دي جلابتي عرفت الزنق اختي، مول الزنق ها الاول، مول الزنق دات فيستها وهودت. لا ها هي غادي نخلي اياد عندها زوجتين وضا جري ونجي. غادي تقول لي سهيلة على راكي رايحة معاه يا بنيتي، ما يعرفش يخير، ليق نوضا معاه. بس غير هادي جريه ماري. اختي اليوم المالية دخلت نكريسيه معليش، يشيلي غير دجاجه وما يطلقش وما نطلقش ولا شي قال الشيات. طفي الضو، طفي الضو في الشومبرا ولا نخليه؟ طفي الضو منا. اي هذا بكلاكيطه. اييه شيرات ريبه بالعسا والله كون جينا نسكرو في باب العسا علامة شاوه. مشتكش بنتي روحي سلميني. انا وطبايعي كاع ما ننساهمش خواتاتي. تعطيني تاعك، ما تاعك ندوق. انا هذا خليته ملحشه ونقصر عليه الا خليتيني وك فيها طبيعة ليه كيف كيف تكمل تاعها. ايوا تدورلي على تاعي. صرنا مشاورين للدار الشيرات. ايا نتعشوا خواتاتي. ايوا صاي هذه هي كلشي راه خاوي. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا تعشينا صاي الحمد لله يا ربي. تعرفوا خواتاتي ايه داك شاف عزوجتي كشفها ما بغاش يسكت، ما بغاش. تعرفوا يا لقيته هاتر بالبكا قلت والو ما نزيدش نخليه. قلنا هكا لو كان نمشي غير لهنا نديه معايا اختي ما يصبرش، كان يصبر مش عارفه كيفاش ولا كيما هكا. هاي معليش قلت لها والف الرفود. المهم مشيت انا غادي نلم منا، غادي نلم هادو دروك غادي نغسلهم ما نخليهمش حتى الغدوه، خاطر غدوه يتراكموني ونقعد حاصله. هادو les porte-manger زعما غسلتهم قبيلات. انا الزوج عندي chargeur وين ما يكون يقلعه يحطه، لا بغا مانيش عارفه وين بغا فوق الماشينه تاع الغسيل يقلعه يحطه تماك. هادو كشغل مغسولين غادي نرفدهم، خاطر قبيلات هو تخملت تحت في العزوجتي وخويت كاع الصوالح، خويتهم ستفت الحالة كاع كيما كانت. خلي حتى نديهم الشومبره في البلاكار ندخلهم. نلم هادو صاي هادي السلاطه نوخر الخبز على جهة. المهم الشيرات انا خليكم دروك. وانا كملت الشيرات هذا نفخته الغدا ونغسله غدوه نسيق الكوزينة وصاي. هي تصبحوا.